سلام عليك عبيتي نجي لبهال دراما حويتنا نحنا نقدر نتنسى نقعد صحكم على صحنا نبغى نركب لنا بشن حويت لو حزمتنا دلنا نسلك حويت نودي حويت كوينا بحدتاتي مثلا له بحدتات الصغار نتاعي مسرس كان بترشح تخطات له أي لك حويت ناخذ بتي حتى كاب عندهم سكاب وراء عندهم زلي بتحدتات أو تحدثوا كلامهم زميلي شدني جنب النسخة كبتاعي زياد لغات مرة تبو فهي نفس أنا كيف إيش أنا بعدين أنا كنجمر حتى عندنا بتليجرام إيه أنا أخو أبكى تمام دبابنا كليك أولي أنا كلته إيش بعدات تملسي إيش بيجي له تيك توك اللهم ده لا إيش تبغى أبكى تمام دبابنا أبكلتين كأولي كندير من در الله شو عدت له أقولي حريف لسه أقولي طبعا تبعت تملسي أنا بس إيش بيجي له يوتيوب اللهم ده لا إيش بيجي له يوتيوب كتما دبابنا وردا زواريا وردا ايش تملسي ايش يجي له واتساب ناي كتما دبابنا كنتيبا من يفعل أنت رجال من ابراهيم بس تملسي له ايش يجي له فيسبوك تاخذ اب كتما دبابنا زعاويه بعتي من يفعل بعت عمري مسلم بعت عمري تملسوا انا بس ايش يجي له ايمو اللهم ده علينا ايش اب كتما عند بابنا زعل علي هذا يركب منك على كيف بحر اب انبا محرات شيطان كوينو اغرو كوينو كسار جمل انتم تراخيبي انا بس ايش يجي له سنا اللهم ده علينا ايش يجي له سنا اب كتما عند بابنا قدامي بركي بيت مرتي من تبحر وكلت له قداي برك زركا كلتا حانتي دومو إلمنتر كالاي كاني كان بس انا ايش بجي له اي اي لو ناتكم حتى اكتما عند باغنا تزعل ارتست جنساوي كابزي كابزا عدنا زوزه من ارتست إكرام انا بس في ممر تملسي الشبار بجي له حويت أبكتما عند باغنا أريان بسرو حجزا أبي يركب أبي كتما عند باغنا خينو أبدأ عرو ويدما حوت صحيح يروح يلو بلسي إيش يجي له مسنجر أبكتما عند باغنا كندي رواتات الله هذه رواتات معاوية غالاي وانا بابنا نفل حنبي عيروا الشباب لاي قدام حتنا لا عدنا إذا ممكن يرك قدام حتنا كلنا مجلسنا لنا بتاع سبب تأتي له سكوا على خمس مرات الشنبار دك حبيت لو حتنا زي ما سنيرو لما جمرتا حتناي زعل عندها أفلتون كتفوت أزلك عن نجاراتي ولا أنا خافلنا هنا تعمل دس بري كاريون عبد ترى كاريون كاري تفعل لي حتى تكلف اللي تقلنا ولا أنا بجزلنا كبابنا نحجنا يزحلو جورنا يا دهم الناس مشلمات أقولكمي تشلمات سيف صار سايزرو لس كاب صار سايزر مدرسة كشلة حجيجن شم كنا برينا كلنا ببزلنا نيغا رجع ولا عسك